الريغلاج. مرحبا بكم في قناة تيباني راسك. اليوم ان شاء الله غادي نتعرفوا على واحد المشكل غريب شويه في هذه العجانه، فاجأتني حقيقه. خليونا نشوفوا الجميع ونتعرفوا عليه، وعاد يفاجئكم هذا المشكل اللي صدت في هذه العجانه. نشوفوا الفيديو ان شاء الله. غنحلوها نشوفوا. ما كيدورش ساهله ولكن ما كيدورش. غادي نحلوها نشوفوا. هادي نزولو هاد الجويسات. لاحظوا معايا من بعد ما حيدنا الغطاء، شوفوا شنو قرب منها. نحاول نقرب الكاميرا. غنشوفوا شنو هادشي. عجينه. العجين هانتوما كتشوفوا معايا شنو هو المشكل، انه العجينه هادو هما الدار ما عرفوش يعجنوا بها، وطلعت لهم لاباط حتى لداخل وتعجنات. نحلو هادي، نحلوها فوالا. الحمد لله على لطف الله. شوف لاحظوا معايا هنايا. شوف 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 هذا كله عجينه لصقات دخلت في قلب منها. كثروا لها العجين وقيله، والله اعلم كثروا لها العجين. شوف شنو سبنا في قلب منها. شوف هادشي كله خصو يتنقى. هادي كلها هي عجينه دخلت ليها العجينه ويبسات بلوكاتها. هادي عجنوا بها على ما تيبان لي، عجنوا بها ودخلت ليها القلب منها العجينه وما ردوش ليها البال، ولكن فاش يبسات وداروا ليها بغاو يخدموها مره ثانيه، كانت ديك العجينه يبسات وبلوكات بلوكات هاد لي بينيون هادو بلوكاتهم تبلوكاو. هذا هو المشكل، هذا هو السبب. وما عندنا هاد لي بينيون هادو فاش كانت كدور هنايا يبسات قلب منها العجينه، يبسات عليها هنايا مع هاد المسننات هادو اللي لداخل، يبسات عليها وبلوكاتها. المهم غادي ننظفها ونرجع لكم. من بعد ما نقينا هاد البياسات هادو مزيان، نقيناهم ديك العجينه اللي كانت فيهم، غادي نحاولوا نرجعوهم كما كانوا ان شاء الله. بلاصتها هادي غادي تكون هنايا، لكن حتى هي خصنا نفضفوها.
عاد نجيبو لاكراس نعمروها بلاكراس شويه. من بعد ما نظفنا هادو، هانتوما نظفناهم، زولنا منهم داك العجينه اللي كانت فيهم، ولاو نقيين كما كتشوفوا. عاد نرجعوهم ان شاء الله، نديرو لهم شويه ديال لاكراس ونرجعوه. ما نساوش هاد البلاستيكات ديالهم. نركبوها هي الاولى، نديرو لها لاكراس. دابا مزيان، ما نساوش نرجعو هادي هنا مزيان. معايا نرجعها لبلاصتها. فوالا غادي نشدو. هادي معلومه هنايا، هادي تتشد بالعكس، كنشدوها بالعكس، شدوها هكا راه حنا كنشدوها ملي كندوروها الاتجاه المعاكس، هادي كدور عكس، كتشد عكس عقارب الساعه. ملي كنجيو نشدو هاد الفيس هذا، تنشد هاد الكرو هذا تنشدوه ضد عقارب الساعه كما كتلاحظوا معايا بالمقلوب. اي فوالا. دابا مزيان نرجعو لها الكوفير ديالها كما كان. ونتمناو على الله تكون الامور مزيان وتخدم. غادي نشوفوا جميع ونحاولوا نجربوها. دابا ان شاء الله غادي نحاولوا نديرو لها امارش ونشوفوا. بسم السميع العليم، بسم الله. ما شاء الله. مزيان.
دابا الحمد لله كرمنا الله، صافا الحمد لله هادشي اللي بغينا. واحد النصيحة للسيدات، ملي تكونوا كتحضروا شي حاجة خذوا القياس ديالكم الملائم، حاولوا ما تعمروش هاد الفاسان هذا اولا هاد الغراف هذا ما تعمروهش حتى للفم، عطيوه غير القياس ديالو، لان مشكلتها هذه هي انها عمرات، ومني بقات كدور دخل لها ليكيد عجينه هنايا طلعات ودخلات في قلب منا. على خير، ونتمناو ان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر باذن السميع العليم. ما تنساوناش بالدعم ديالكم والتشجيع. الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله باذن الله.